in this exercise كما تلاحظوا نلقاوه في RockStarD. يتطلب لنا في ال question، يتطلب لنا use the existing clap markers to match the audio to the video. keep the video start point at frame 00. يعني هنايا يمكننا نهضروا على أن use existing clap marks. الوغ لا كيستيون هو اننا نحاولوا تلاحظوا معايا ان الفيديو كاين الصوت سابق الصورة. لاحظتوا سمعنا التصفيقة ولكن الصورة مازال ما تسمعتش فيها. اذا قالك خصنا نقادوهم بجوج. لهذا الغرض غنكبر بلاصة الخدمة، غنخلي الصورة هي هذيك وغنهز هادو باش نقادهم مع البلاصة اللي خصها تقاد. فوالا نلاحظوا دابا قدينا الصوت مع الصورة. هذا الاكزرسايز الاول في RockStarD. غتلقوا وتماريو لو بروجي RockStarA غنلقاو فيه la question or question suivant. Add a video track to add the sequence and name it face cam. Don't not add any audio tracks. The results video tracks. Order must be face cam, full cam, hand cam. alors هنايا خصنا نزيدو واحد فيديو تراك to the sequence and name it face cam. add a video track. alors هنا خصنا نزيدو واحد تراك جديدة. باش نزيدو تراك جديدة هنا نورمالمون عندنا بزاف لي تراك، ولكن في الامتحان وفي الاكزرسيس غيكون عندكم تراك ناقص، غيكون حد جوج، فخص يجي الثالث يجي في هاد البلاصة. هذا في هاد البلاصة. الوغ غادي نمشيو مباشرة ونبركو على اد تراك. هنا يمكن لي نزيد لي تراك. الوغ زيد تراك 5. هذا يمكن نسيبريمي، ممكن لي نزيد اد تراك. وين تزيدو تيقول لكم افتر، غنقول له افتر فول كام. هذا هو المطلوب مني افتر فول كام. واش خصني اوديو تراك؟ قالك لا، اذا غير فيديو تراك. اوديو تراك غيكون 0 وندير اوكي. alors هذا هو المطلوب pour répondre à la question.